السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كما عودتكم يا إخوان دائما في قناتكم هاوي طيور أزينة، مرحبا بكم في فيديو جديد إن شاء الله. هذا الفيديو غادي نهضروا فيه إن شاء الله الرحمن الرحيم يا إخوان. بالنسبة لحمام الزاجل، بغيت نوريكم هذا الذكر المحروق ما شاء الله، الله يبارك، المسافة البعيدة هو هاد الأنثى ما شاء الله، اللهم بارك وزيد في ذلك، حتى هي ديال المسافة البعيدة. باقيين ما يلا خرجوا ليا من البدالة، يلا صفاو دابايا، ومازال راه في عملية، مازال عاد غيفرخوا ليا ان شاء الله الرحمن الرحيم. اخوان بغيت نبارطاجي معاكم واحد جوج زغاليل يلا خرجوا عندي، ما شاء الله، خرجوا لي طفار بويض، الام ديال المسافة البعيدة والذكر ما متاكدش منه. كما كتلاحظوا هاد الشاشة اخوان ما شاء الله، شوفوا الزغاليل يلا خرجوا عندي هاد الصباح هذا، يلا خرجوا من البيضة. وكما كتلاحظوا، لاول مرة كيشوف هاد الفيديو تابونا في la chaîne، مرحبا بك والف مرحبا بك. المحتوى راه ديال الطيور، ولكن كنبغي ننوع، مع انا عندي الحمام الزاجل كنبغي ننوع في الطيور والقصبه، صيد بالقصبه. شوفوا ما شاء الله، الله يبارك، شوفوا الضفار كي دايرين بويض ما شاء الله، الله يبارك. زغاليل غادي يكبروا شوية وغادي نبيعهم، ما غاديش نخليهم عندي حيت كان عندي الحمام بزاف وحيدته. هاد الزغاليل يكبروا شوية وغادي نحيدهم، وان شاء الله الرحمن الرحيم مازال غادي نجيب، غادي ندير اما البولو ولا غادي ندير شي نوع ديال الزين اخر. غنحيد هاد ال voyageur، ال voyageur صافي ما كرهتو اخوان، ما بقاش عندي معاه، صافي غادي ندير شي بولو ولا شي حاجة. المهم غادي ندير شي نوع من الحمام. وتبارك الله ما شاء الله، اللي بغى شي حاجة راه صيفط ليا message او خلي لي تعليق، نخلي له جوجه ونتعامل معاه معاملة ديال الرجولة بحال اللي يعطيهم ليه خوه، عادي جد جد عادي، حيت انا اصلا انا باغي نحيدو. مرحبا والف مرحبا. بغيت نوريكم هاد الولد، هما دابا طار باه، هذا طلعتو، هذا ولدو ما شاء الله، الله يبارك، هذا حتى هو ديال المسافة البعيدة. انا غادي نقربوا لكم الاخوان وغادي تشوفوا العين ديالو ما شاء الله كيفاش دايرة، ما شاء الله، الله يبارك. حتى هو راه غادي قلت لك الحمام كامل غادي نحيدو، عندي تقريبا شي 8 الحبات واقيلا ولا 9 الحبات غادي نحيدهم حتى هما ما شاء الله. شوف العين ديالو كي دايرة اخوان. انا واخا ماشي professionnel في هذا المجال ديال الحمام الزاجيل، فايت انخرطت مع جمعية وما سخرش الله وما كملتش. ونتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله.